السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الثانوية العامة، اليوم إن شاء الله مع الحلقة الخامسة من حل 140 نموذج قدرات كمي. شوف كده أول سؤال بيقول لي يا جماعة إذا كان 3 س ناقص ص بتساوي 15 وس بتساوي 3 ثم قيمة ص. سؤال سهل وجميل وتعويض مباشر. نحط بس مكان مكان الس ب3 يا جماعة يبقى 9 ناقص ص بتساوي 15. ص هنا عشان تكون موجبة يقول ده طرف الجانب إشارة إيه سالبة يا جماعة، يبقى ص بتساوي 9 ناقص 15 يعني بيساوي سالب كام؟ سالب 6. السؤال التاني يا جماعة بيقول لي تنتج شركة 4800 صحيفة في 12 يوم، شركة أخرى 3600 صحيفة في 9 أيام. قارن بين القيمة الأولى يا جماعة في اليوم والقيمة التانية في اليوم. طبعا عشان نجيب هنا اللي هي النسبة هضطر أقسم 4800 قسمة 12 تمام كده، يبقى 4800 على 12 أختصر طبعا 48 على 12 فيها الأربعة، نحط الصفرين بالمثل. هقسم الرقم ده على 9 أيام، التسعة يا جماعة أهوت، اقسم على 9 فيها 4 برضه نحط الصفرين يا جماعة متساويين. القيمة إيه؟ أختار ج، القيمتين متساويتان. السؤال هنا بيقول لي ما نسبة الانخفاض في الصناعات في عام 2005 يا جماعة. طيب عام كام؟ 2001. هذا الصناعات يا جماعة إيه؟ 2001 كانت 1000، 2005 كانت 900 يا جماعة. ناقص كام؟ ناقصت 100. ال100 تعتبر قد إيه بالنسبة للأصل ده؟ الأصل 100 بالنسبة ل1000 تعتبر 10، 1/10 أو 10%، 1/10 أو 10%. السؤال التالي يا جماعة بيقول لي النسبة بين مساحة دائرتين 1 إلى 144 من نسب النصفي القطرين يا جماعة. عارفين طبعا القانون بيقول لي إيه القانون؟ المساحة بتساوي ط نق تربيع، ط نق تربيع تمام كده. يعني لو بنحط هنا النق نص مثلا المساحة كلها بواحد وده كام؟ 144. وهنا ط الواحد ده كان أصلا 1 تربيع، وال 144 عبارة عن كام؟ برضه ط نق تربيع يا جماعة اللي هي 12 تربيع تمام كده. ط تروح مع الط، أما أجيب جذر الطرفين أصبح هنا 1 إلى كام؟ إلى 12. أختار 1 إلى 12. قارن بين 1.5 كيلو التانية 1500 جرام. عارفين طبعا الكيلو جرام بتساوي 1000 جرام تمام كده. أضرب بس يا جماعة أما أضرب في 1000 أضرب 1.5 في 1000، بكتب الرقم زي ما هو والفاصلة حركها في خطوة 3 خطوات 3 أصفار. حكاية الفاصلة كانت هنا أصلا كده 1، باقي صفرين أحطهم هنا كده 1500 و1500 على عبارتان متساويتان. بيقول لي قارن بين القيمة الأولى عدد ينقص 2 على سالب 8، يعني سالب 8 يا جماعة نقصت عنه كمان 2 يعني هتساوي سالب 10. اتفقنا قبل كده لما يكون الأشياء زي بعض أجمع الخسائر. التانية عدد يزيد 3 عن سالب 6، هذا سالب 6 زود عليها كمان 3 يا جماعة، اختلفهم أطرح باخد إشارة الأكبر يبقى سالب كام؟ 3. طبعا عارفين سالب 3 أكبر من سالب كام؟ من سالب 10، يبقى القيمة التانية يا جماعة أكبر، أختار بقى. قرأ رجل في صحيفة وهي عبارة 100 مليون برميل و100 ألف جالون، أي الآتي يمثل عدد البراميل يا جماعة والجالونات؟ تمام كده. 100 مليون بس في 6 و100 يبقى كمان عندي كام يا جماعة؟ يبقى 8. ال100 2 صفرين والمليون 6 كمان 6 أصفار، يبقى كله على بعضه 8 أصفار. يبقى هنا 8 أصفار يا جماعة. هنا 100 ألف، الألف فيها إيه؟ فيها كام؟ فيها 3 أصفار، والمية فيها كام؟ 2 يبقى 5. يبقى عندي هنا 10 أس 8 و10 أس كام؟ 5 اللي هي رقم باء. و10 أس كام؟ 5 اللي هي رقم باء. السؤال التالي يا جماعة بيقول لي إذا كان يلزم العمل 4 لتر عصير جوافة إضافة 10 لتر عصير ليمون، كم لتر جوافة نحتاج إذا كان عصير الليمون 65؟ طبعا ده يا جماعة ضربة تبادلي، 4 لتر عصير جوافة محتاج لهم 10 لتر عصير ليمون. طب لو هنا يا جماعة 65 يبقى هنا س
الضرب هنا تبادلي. ليه تبادلي يا جماعة؟ تناسب طردي، إن لما يزيد العصير الجوافة يزيد معاه كمان عصير الإيه؟ الليمون. بالتالي التناسب هنا طردي، أضرب ضرب تبادلي يا جماعة. بقسمها هتساوي كام؟ 4 في 65 قسمة 10. تمام كده؟ اختصر على الاتنين فيها الخمسة، على الاتنين فيها اتنين، هنا على الخمسة فيها 13 والخمسة راحت، بقى 13 في 2 بيساوي كام يا جماعة؟ بيساوي 26. عددا إذا أضفنا إلى عدد، معلش آسف، عدد إذا أضفنا إليه نصفه ثم ربعه الناتج كان 28. طبعا العدد هنجرب نستعمل هنا التجريب. لو 12 يا جماعة زائد نصه اللي هو 6 زائد كمان ربع ال 12 اللي هو 3 على 9 و12 21، ما ينفعش يا جماعة، لا يصلح. طب 16 زائد نصه اللي هو 8 وربع 16 اللي هو الأربعة، اجمع كده ادي 12 و 16 بيديني 28. إجابة صح، اختار 16. هنا بيقول لي إذا كان 1 زائد 2 زائد 3 زائد 4 زائد 5 زائد س بتساوي الأرقام دي يا جماعة، فما قيمة س؟ تلاحظ عندك هنا الطرف اليسار كله هنا في 30 30 30، يعني ده عبارة عن إيه؟ 1 زائد 30، التانية 2 زائد 30، 3 زائد، وهكذا يا جماعة، وهكذا كل 30. طب عندي كام 30؟ عد 1 2 3 4 5، 30 في 5 بيديني كام؟ 150. أقدر أكتب نفس الشكل تاني مختلف، أقول عبارة عن 1 زائد 2 وأنا خدت 30 منها بقى 30، خدت مني كمان 30 بقى لك إيه؟ 3، خدت مني 30 بقى لك 4، خدت من دي بقى لك كمان 5، زائد كله 150 اللي جمعته. طيب الطرف ده هو نفسه ده، إذا السين بتساوي 150، أختار 150. سؤال رقم هنا 6 بيقول إيه؟ ده قلنا خلاص 6 قلنا. في أي عام تضاعفت قيمتها في عام 2006 عما قبلها في عام 2001؟ اختار 2001 يا جماعة و2006. مين فيهم؟ 3000 أصبحت 6000، ضاعفت فعلا، اختارها مباشرة يا جماعة. القيمة الأولى هي المصاريف. أنت متأكد بس من الحالة عشان قال لك هنا في حاجات أكتر من حاجة. طب هنا 1000 أصبحت 900، لا الصناعات مضاعفش. 4000 بقت 8000، برضه يا جماعة اتضاعفت. يبقى اختار اللي عندي المصاريف والخدمات. المصاريف والخدمات اللي هي رقم ألف، اختار ألف. قارن بين، لا معلش السؤال اللي قبله. يريد أحد المحسنين توزيع 48 كيس سكر و72 كيس أرز على عائلات بحيث تأخذ العائلة 1 كيس سكر و2 كيس أرز. كم أكبر عدد من العائلات يا جماعة؟ تلاحظ عندك أنا هاخد 1 من السكر هيبقى له 2 من ده، يعني 1 من 48 و72 من كام يا جماعة؟ 1 من 2 من 72. طيب 72 نصها كام؟ نصها 36، أصبحت كام نسبة 36 إلى كام يا جماعة؟ 72. ده العدد ممكن بس يا شباب، ده العدد ممكن أهو، من ده 36 واحدة ومن ده كام؟ 2، بحيث نسبة بينهم 1 إلى 2. قال لك نسبة هي 1 من هنا إلى 2 من هنا. يبقى عدد العائلات ممكن هو 36. غير كده يا جماعة هيكون زيادة، يعني عند فوق 36 فائض نسبة 12 كيس سكر زيادة. قارن بين يا جماعة الجذر التكعيبي ل27 من 1000، يعني الجذر التكعيبي ل27 على 1000، تمام؟ هتساوي دي جذر 3 على 10، يعني 3 من 10 يا جماعة، وهنا القيمة هي 3. طبعا ده عدد رقم صحيح، لكن 3 من 10 كسر، يبقى التانية أكبر، أختار بقى. السؤال التاني بيقول لي اشترى رجل جهاز ب5300 ريال ثم أراد بيعه بربح 40%، فكم باعه؟ في جماعة طريقتين للحل. أول طريقة اللي هي الأفضل حاليا، أحسب 40% من العدد ده كام، اللي هي نفسها 40 ضرب العدد وأقسم على 100 والناتج أضيفه على السعر الأصلي. طيب أختصر صفر مع صفر، كمان صفر من هنا مع صفر يا جماعة. أضرب بس 4 في الرقم ده، 4 في صفر بصفر، و4 في 3 ب12 بقى 1، 4 في 5 بقى 20 بقى 1 وإيه؟ و20. هاجم مع الرقم ده يا شباب مع السعر الأصلي اللي هو 5000
و300. هذا صفرين، 0 3 يبقى عندك 0 2 2 4 5 و2 كام؟ 7. يبقى السعر 7420. دي طريقة يا شباب، دي طريقة. الطريقة التانية، طالما هبيعه بسعر بربح 40%، يبقى أكني بعته بسعر 140%. أحسب بس 140 في 5300 على 100. أحسب دي حسبة واحدة بس، يجي الحل معايا مباشرة يا شباب، يجي الحل. بس هنا اضطر أضرب ضرب إيه؟ ضرب مطلق. في الحالة دي أفضل، الأولى أفضل. قول لي إذا كان أحمد عمره 22 سنة ومحمد 12 سنة، قبل كام سنة يصبح عمر أحمد مثلي عمر محمد؟ قبل كام سنة؟ نجرب الأولى. قبل سنة يا جماعة كان ده سعره، كان ده معلش عمره 21 وده 11. هل دي ضعف دي؟ لأ. قبل سنتين كان ده عمره 20 ومحمد عمره 10. 20 فعلا ضعف كمال 10. اختار دي، إجابة صح. هنا بقول لي إذا كان س وصاد عددان موجبان وحاصل ضرب العمود الرأسي يساوي حاصل ضرب العمود الأفقي. تمام يا جماعة؟ قارن بين القيمة الأولى 2 ص ناقص س والتانية ص. هنا لازم أعرف يا جماعة مين أكبر، س ولا الصاد. أنا أحسبها بالظبط، ممكن تحسبها أنت ذهني، تمام كده، بس أنا أحب أحسبها بالظبط. قال لي العمود الأفقي اللي هو 2 ضرب 5 ضرب ص، كل ده بيساوي العمود الرأسي اللي هو س ضرب 5 ضرب 4. نختصر كده يا جماعة مع بعض، نختصر 5 تروح مع 5 وأقسم 4 على 2 فعلى 2 1. أصبح ص بتساوي هنا 2 س، الصاد بتساوي 2 س. جميل. عوض كده في القيمة الأولى يا جماعة هنا، حط مكان ص 2 س، 2 في 2 يبقى 4 س، لكنها 4 س ناقص س كمان بتساوي كام؟ 3 س. طب والطرف التاني ص اللي هي نفسها 2 س. طب مين أكبر؟ طالما قال لي س موجبة، إذا ده موجب يا جماعة أهو، مثلا زي 5 زي 6، أي رقم زي ده، إذا الأولى أكبر. الأولى أكبر يا شباب. طيب شوف كده السؤال اللي بعده بيقول لنا يا جماعة، يقول لك ينتج مصنع 240 طن في 20 يوم، ففي كام يوم ينتج 300 طن؟ تمام كده. طبعا ده ضرب تبادلي يا جماعة، إنه مع زيادة الأيام بيزيد الإنتاج، إذا ده التناسب هنا طردي، يبقى الضرب تبادلي. لكن لو كان بينقص يبقى التضارب تناسب عكسي. هنا أقول له 240 طن 20 يوم. طيب كم يوم ينتج؟ بحط تحت يا جماعة اليوم س، ينتج كام؟ 300. قول الضرب هيكون تبادلي، يعني الس هتساوي كام على طول مرة واحدة؟ ده في ده وده في ده. اضرب 300 في 20 واقسم على 240. ده في ده واقسم على ده يا جماعة. هقسم على 240 اللي فوق 20 ضرب 300. اختصارات بسيطة جدا، نختصر. يلا الصفر راح مع الصفر، اقسم مثلا على الاتنين، طارت على 2 فيها 12. هنا اقسم على 6 فيها 2، 30 على 6 فيها 5 وحط لها صفر، يبقى 50 يا جماعة على 2 فيها 25، يدينا 25. أوجد طول الشجرة. طبعا ده طول، ده متر 100 وده 45 يا جماعة، كده ده مثلث ودي زاوية قايمة، إذا الزاوية دي بتساوي 45. المثلث كله 180 يا جماعة، 90 و45 135، من 180 يدينا 45. ده مثلث 45 أو مثلث متساوي الساقين، يعني دي 100 إذا دي كمان 100 يا جماعة. عارفة طبعا مثلث 45 تبقى ده 45 45، لو دي 1 يبقى دي 1 يبقى ده 1، جذر 2 قلنا قبل كده الحاجات دي كلها. تمام. الفكرة بس عندي هنا إن ده يساوي ده. اختار الخمسة، المية معلش، طول الشجرة 100. إذا انطلقت سيارتان الساعة 3 عصرا. جميل. وكانت الأولى تسير بسرعة 70 والتانية بسرعة 90. كم المسافة يا جماعة؟ المسافة بتساوي إيه؟ بتساوي السرعة في الزمن. طيب بينهما الساعة 7. طب من 3 يا جماعة ل7 مش كام ساعة؟ من 3 ل4 ل5 6 7، أدي ساعة 2 3 4 ساعات. طب عايز أجيب مثلا مسافة الأولى، اضرب 4 في 70، التانية 4 في 90. عايز الفرق بينهم يا جماعة، يبقى 4 في 90
ناقص 4 في كام؟ في 70. أضرب؟ لا ما أضربش. خد قسم مشترك أحسن، 4 برا مشتركة مع 4 مشترك، يبقى لك هنا إيه؟ 90 ناقص 70 بتساوي 20، يبقى 4 ضرب 20 اللي هنا بسبب كام؟ ب80. إذا كان نصف قطر، معلش، نصف قطر الدايرة ألف 3، دي يا جماعة 3، يبقى دي كمان 3. قطر الدايرة باء نص قطرها 2، أدا 2، يبقى ده كمان 2 نص قطر. هنا التالتة بواحد، يبقى ده 1 وده 1 يا جماعة. مطلوب مني إيه؟ محيط المثلث أ باء ج. اجمع دي يا جماعة هي وده وده. هنا 4، يبقى ده كده 4، وده كده 5، وده كده 3. 4 في5 و3 بيدينا 12. الحل يساوي 12 وحدة طول. احسب قيمة زي دي يا جماعة، هي حول قيمة مع بعض نبسطها. يبقى الأولى 4 على 5 والتانية 1، اجمع دول مع بعض ادينا 5. التانية تالتة 4 وتحت 2 زائد 7 ب9، 5 و9. عشان أجمع يا شباب لازم يكون موحد المقامات، بس الأسهل إن خلي بالك نلاحظ حاجة، إن الأول والتاني زي بعض. نجمعهم 4 زائد 1 ب5، يبقى 5 على 5. والتاني نفس الشيء مقامها 9. طب بسط 4 زائد 5 ب9، دي ب1 ودي ب1، يدينا كام مجموعهم؟ 2. أوجد قيمة س. هنا يا شباب طبعا ده مثلث متساوي الساقين، ده عمود منصف أول، إذا دي يا جماعة متساوية. أكون معادلة عادية جدا، 5 س ناقص 3 بتساوي 22، وده الطرف التاني بإشارة موجب، يبقى 5 س بس بتساوي كام؟ 25. لما أجمع دي مع دي اقسم على 5، س هتساوي 5. ما هو العدد الذي الفرق بينه وبين جذره التربيعي يساوي 72؟ أما أطرحه من جذر التربيع يا جماعة، أو أطرح جذر التربيع منه يدينا 72. طبعا لازم يكون عدد مربع كامل، ما ينفعش 6 خالص، ما ينفعش 8، لازم مربع كامل. ممكن 81 أو كام؟ 64. ولازم يكون أكبر من 72، إذا هو 81. طب نسبتها كده يا جماعة، نسبة ده جذر 81 ب9. طب 81 طرح 9 هيديني 72. إجابة صح. السؤال يا جماعة هنا بيقول لك في المعادلة يا جماعة ما قيمة س في المعادلة دي؟ ما قيمة س في المعادلة؟ نمسح بس. طالب مني قيمة س في المعادلة يا جماعة. هنا ممكن تجرب، ممكن تبسط دي براحتك، ده أو ده براحتك. 2 س مثلا، خلي الطرف اليمين 2 س، نحاول نحلها مع بعض. ناقص 1 هتساوي 4 س. لما أدخل دي جوه يا شباب تبقى سالب 3 في 2 بسالب 6، وسالب 3 ضرب بسالب س بموجب 3 س. طب 4 س 3 س يديني 7 س. تمام كده. هنا أصبحنا بقى ناقص كام؟ ناقص 6. أجمع سالب في طرف أرقام في طرف. طبعا الصغير يروح للكبير، 2 س تيجي هنا يا شباب، وسالب 1 سالب 6 تيجي هنا. أصبح 7 س ناقص 2 س ب5 س. هتساوي، ودي دي الطرف التاني بإشارة موجب يا جماعة، موجب 6 سالب 1 بتساوي كام؟ 5. أقسم الطرفين على 5 يديني 1. أو حبيت تجرب جرب سالب 1 مرة 1 مرة براحتك، ده صح وده صح. هنا بقول لي إذا كان س زائد 1 على س زائد بتساوي س تربيع زائد 1 على س، فما قيمة س يا جماعة؟ فما قيمة س؟ طبعا عارفين س في المقام لا تساوي 0. تمام. هنا أجرب أفضل، جرب الحلول كده. جرب 1 مثلا يا جماعة الأول، 1 هنا 1 زائد 1 على 1 برضه ب1، يعني القيمة اليمين بتساوي 2. طب الطرف التاني 1 زائد 1 تربيع ب1 زائد 1 ب2 على 1 برضه 2 يا جماعة، يبقى الواحد معانا صح. طب سالب 1 ينفع؟ حط كده هنا سالب 1، بقت هنا دي سالب 1 زائد 1 على سالب 1 برضه بسالب 1 يا جماعة، يعني الطرف اليمين سالب 2. جميل. الطرف التاني سالب 1 تربيع ب1 موجب، خلي بالك 1 موجب زائد 1 على تحت كام؟ سالب 1. أصبحت سالب 2 أصبحت معلش فوق 2 موجب على سالب 1، يعني هتساوي سالب كام؟
سالب 2. تمام كده يا جماعة؟ طيب يبقى اليمين بيساوي اليسار، يبقى الواحد ينفع وسالب واحد كمان تنفع. طب لو حطينا أي رقم غيرهم، أي عدد غيرهم، ينفع ولا لأ؟ هجرب مثلا كده يا جماعة، أحط س مثلا بكام؟ ب2 مثلا. 2 زائد 1 على 2 يعني 2.5. طيب هتساوي الطرف التاني يا جماعة، 2 تربيع ب4، 4 زائد 1 ب5، 5 اسم 2 برضه 2.5 يا جماعة. إذا أي عدد ينفع، بس ما عدا مين؟ ما ينفعش في المقام يكون صفر، خلي بالك إن القسمة على صفر غير معرفة، يبقى الحل عندي جميع القيم ما عدا الصفر. بقول يا جماعة هنا السؤال اللي هو 21، قارن بين القيمة الأولى س زائد ص والقيمة التانية 119. أحاول بقى أجيب ده يا شباب، أجيب بس ص بكام وس بكام، مجموعهم س زائد ص بكام. لاحظ دي كلها زاوية زاوية مستقيمة، دي 70، إذا دي 110 اللي هي 180 ناقص 70 110. طب الشكل ده شكل رباعي يا جماعة، ده الشكل ده شكل رباعي، مجموع زواياه كام؟ 360. طيب عايز أجيب س زائد ص، هتساوي كام؟ س زائد ص هتساوي 360، أطرح منها 110 و 130 اللي هم نفسهم كام يا جماعة؟ 240. لما أطرح ده من ده هيديني الحل في الآخر 120. طبعا 120 أكبر من 119 كمان، القيمة الأولى أكبر، أختار ألف. هنا بقول لي أول قيمة س، طلعت عندك الزاويتين دول يا جماعة زاويتين متقاربين بالرأس متطابقتان، هساوي بس ده بده. أقول له هنا الاتنين س ناقص زائد 80 بتساوي س زائد 100. أجمع س في طرف، الطرف ده يبقى 2 س ناقص س بس، وادي الطرف ده يا جماعة 100 ناقص 80 ب20، يبقى س بتساوي 20. واللي في السؤال ده يا جماعة هنا، مع خالد مجموعة من الأقلام يمكن تقسيمها 4 أو 5 أو 6 بدون باقي. معناها إيه يا شباب؟ معناها عددهم يقبل الاسم على الاثنين، على 4 وعلى 5 وعلى 6 بدون باقي. نجرب كده، 100 يا جماعة دي تقبل الاسم على كام؟ على 2 تقبل، فيها 50، وعلى 5 تقبل، وعلى 4 فيها 25. طب ينفع على 6؟ لا، هيكون عندي باقي. طب 120 تقبل الاسم على 5 إن أولها 0، تمام كده؟ تقبل على 4، 12 على 4 فيها 30، أو تقبل كمان على 6، 12 على 2 على 6 فيها 2 يعني 20. إذا هو يا جماعة 120 هو صح. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.